بيرسي تاو يغادر معسكر النادي الأهلي في النمسا متجها إلى جنوب أفريقيا للانضمام إلى منتخب جنوب أفريقيا استعدادا لمباراة جنوب أفريقيا القادمة في تصفيات الأمم الإفريقية. فبيرسي تاو ساب المعسكر النهارده وقال يا أبو فكيك على جنوب أفريقيا. الخبر اللي بعد كده برضو من النادي الأهلي، كولر بيطلب من الكابتن محمود الخطيب وإدارة النادي الأهلي إنها تتعاقد مع علي معلول مش سنة واحدة. أمال عايز إيه يا كولر؟ أنا عايزه سنتين. ليه يا كولر؟ أنا ما أقدرش أستغنى عن معلول. سنتين، خلوه معايا سنتين لحد صيف 25. كان النادي الاهلي اعلن ان هو هيتعاقد مع علي معلول لمده سنه، لكن كولر طلب سنتين، قال لك انا طول ما انا قاعد عايزه معايا. فده خبر جميل من النادي الاهلي ان علي معلول هيفضل متواجد في النادي الاهلي لمده سنتين. فهل علي معلول يقدر؟ لان علي معلول طبعا ما حدش يختلف انه من افضل الباكات الشمال في مصر، لكن سنه بيكبر. فهل علي معلول يستاهل انه يقعد كمان سنتين ثلاثه في النادي الاهلي، ولا كفايه عليه سنه ولا سنتين؟ برضه انزل قول لي في الكومنتات. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا بيكم في فيديو جديد. ما تنساش اللايك وكومنت وشير وسبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. الخبر اللي بعد كده من النادي الاهلي يا جماعه، داخل على معمعه افريقيه. النادي الاهلي داخل على معمعه افريقيه. عنده اول حاجه يوم 15 سبتمبر ماتش السوبر افريقي في السعوديه مع اتحاد العاصمه الجزائري. بعد كده هيقابل سان جورج الاثيوبي ماتشين، طبعا كان المفروض يوم 17 و18 لكن اتاجل عشان السوبر. هيقابلوا اول الشهر. في كمان في شهر اكتوبر يوم 20 و24 او 25 هيقابل سيمبا التنزاني في دوري الافريقي. يعني الاهلي داخل على معمعه سوبر افريقي مع الاتحاد العاصمه الجزائري، بعد كده دوري ابطال مع سان جورج، بعد كده سوبر افريقي ودوري افريقي مع سيمبا التنزاني، ماتش هناك الاول وبعدين ماتش هنا. فالاهلي دخل على 5 ماتشات طحن. يعني كان الله في العون ان الاهلي لحد الان مش عارف يجيب المهاجم. يعني الاهلي مش عارف يجيب المهاجم الافريقي، وانا بقول ان ده يا جماعه غلط من الاداره. ما بص بقى، نحي انتمائك جانبا وقول اللي ليك وقول اللي عليك. الاداره المفروض تتصرف في اقرب وقت. الاهلي دخل 5 ماتشات في افريقيا، وهتروح تلعب مع المنتخب كمان اللعيبه الاربعه. وعلى فكره اللعيبه الاربعه بتوع النادي الاهلي هينضموا الى معسكر منتخب مصر بكره اللي هو الاثنين. في حاجه بقى هنقولها هنا في معسكر المنتخب، ونتكلم على الاربع لعيبه بتوع الاهلي والمشكله اللي كانت حاصله في الايام اللي فاتت دي. يا جماعه، هو المنتخب محتاج 4 لعيبه بس من الاهلي؟ يعني الاهلي كل الاهلي ده بجبروته ده ببطولاته بلعيبته العالميه دي، الاهلي العالمي ده يتاخد منه 4 بس؟ الاهلي المفروض ياخد منه 10. طب ما حسين شحات ما راحش وكهربا ما راحش يا جماعه، يعني ليه؟ طب ما الاهلي فيه لعيبه كتيره جدا، لكن المنتخب كان فضل ياخد 4 بس اللي هو محتاجهم، وساب بقيه اللعيبه عشان الاهلي عنده المعترك الافريقي والسوبر الافريقي. ففي الحته دي الاهلي عنده حق وكل حاجه انه ياخد لعيبته، بس ياخدهم في ماتش تونس مش ماتش اثيوبيا، لان في طار بين ماتش اثيوبيا في مصر. يعني انت لازم تنتقم بقى قرويا من اثيوبيا اللي فازت علينا هناك، اللي ملهاش اي تاريخ. فازوا علينا 2-0 في اثيوبيا، كانت فضيحه ايام ايهاب جلال. فانت لازم يعني بص بقى تفحرر في الماتش ده. انا نفسي نفوز 6-7. مصطفى محمد كمان خبر كمان معانا. مصطفى محمد نجمنا ونجم نادي نانت الفرنسي بينضم النهارده لمعسكر النادي لمنتخب مصر بعد ما لعب امبارح مع مارسيليا وتعادلوا 1-1 وهو اللي جاب الجول. فمصطفى محمد بينضم النهارده كمان للمعسكر. خبر كمان، بعد اعتذار محمد صلاح عن لعب مباراه اثيوبيا، محمد الشناوي هيلبس الكابتن. محمد الشناوي حارس مرمى النادي الاهلي ومنتخب مصر هيلبس كابتن مصر في ماتش اثيوبيا، لان محمد صلاح اعتذر ومحمد صلاح هو الكابتن. فاللي وراه مين؟ محمد الشناوي. طبعا احنا عارفين ابو صلاح اعتذر وقال لك انا هعمل عمره في السعوديه، واحنا قلنا يا ابو صلاح انت رايح تعمل عمره برضه يا ابو صلاح ولا الاتحاد السعودي؟ ها النبي يا ابو صلاح يا ريت تطلع تقول لنا كده صلوحه يا ابو صلاح. ابو مكه طالع على السعوديه، ها هتعمل عمره برضه وتطمن على البيزنس ابو صلاح؟ يعني خبر بفلوس، يعني بكره هيبقى ببلاش. الخبر اللي بعد كده، اتحاد الكرة بيخطر نادي الزمالك بالايقاف الرابع. نادي الزمالك جاله جوله النهارده، قلنا سامسون اكينولا عامل مشكله للزمالك، لا بيعرف يلعب ولا بيجيب اجوان وتقيل وتخين وبياكل كشري وبيروح يجيب سجاير للمدرب، واوزوري يقول له ولا سامسون روح هات لي علبه سجاير يالا. مش بس كده، ده النادي اللي كان بيلعب فيه في نيجيريا اسمه ليون 36 او 63 حاجه زي كده، ليه $11,000 عند نادي الزمالك حق رعايه سامسون. يا نهار اسكت يا نهار اسكت يا نهار اسكت. يعني ايه انا اوصلك يا سامسون؟ يعني انت بتلعب في نادي الزمالك وجبت النادي الزمالك مخالفه كمان في حاجه كمان. بوطيب يا جماعه يعني الزمالك كان فسخ عقده وما ادوش فلوسه. الاداره اللي فاتت دي كانت بتقول لك احنا مالناش دعوه بالناس اللي قبل كده طب انتوا بقى انتوا اللي جايبين بوطيب، وانتوا مش بوطيب عايز من الزمالك حوالي 2.5 مليون يورو. يعني نادي الزمالك معرض يعني للايقاف مش فترتين، ده نادي الزمالك ممكن يقعد 3 سنين
ما يسجلش حد بسبب كل اتشمبونج على سبورتنج لشبونه، على سامسون اللي لسه طالعين، على خالد بوطيب، على ما يستجد من اللاعبين، على ما يستجد من مخالفات. يعني الاداره اللي فاتت دي المفروض تيجي وتتحاسب على كل اللي حصل. يعني ما تسيبوش الناس دي تيجي تتحاسب. انتوا دمرتوا نادي الزمالك، نادي الزمالك بيتدمر. يعني شيء غريب جدا. الخبر اللي معانا من نادي الزمالك يا جماعه، قلنا امبارح ان اوزوريو مبسوط قوي من اوباما، وبيقول لك اوباما هينفعني قوي، ولاعب يعني ايجابي على المرمى، ولاعب نمره 10 بياخد ويدي مع اللعيبه، والدنيا ايه تمام، الدنيا الكيمياء ماشيه معاه. كمان النهارده محمد عبد الغني بيقول لك راح التدريب المسائي واخد ابنه. طب احنا مالنا يا عم، ياخد ابنه ولا ياخد بنته، ايه المشكله يعني؟ خبر يعني غريب شويه من نادي الزمالك ان محمد عبد الغني راح تدريب واخد ابنه معاه. يعني ده خبر يتداول. يعني انا بقول لحضرتك من باب بس يعني تشوف يعني وصلت لحد ما ياخد ابنه يا عم، ولا ياخد اخوه، ولا ياخد، احنا مالنا احنا مال الكلام ده. قلنا برضو من ضمن الاخبار في نادي الزمالك ان الزمالك بيبقي على عبد الله جمعه، والمدرب اوزوريو بيعده، يعني بيعمل له اعداد علشان عايزه، مش عايزه يمشي. محمد عبد الشافي قالوا له لا ما تبطلش، اقعد معانا يا عبد الشافي، انت عبد الشافي خليك معانا، انت حلو يا عبد الشافي. يقول لك فتوح لي واحده حلو، يقول له عايزين عبد الشافي. فتوح لي واحده حلو، عايزين عبد الشافي. فتوح لي واحده حلو، عايزين عبد الشافي. طب ما حاتم سكر، طب ما انت عندك حاتم سكر، هيبقى عندك 4: فتوح، حاتم سكر، عبد الله جمعه، عبد الشافي. هو نادي الزمالك هيلعب بالشمال؟ يعني نادي الزمالك هيلعب مشويل كده؟ يا اخوانا ما كفايه يا جماعه فتوح وحاتم سكر. وعبد الله جمعه هيمشي، بس هيمشي ازاي؟ ما فيش قيد، خلوه. هو بيلعب كده فتوح في النص، او بيلعب وينج، ممكن عبد الله جمعه يلعب وينج يمين، ممكن شيكابالا يمشي بعد اللي حصل. فالزمالك اقسم بالله ما له عدله. يعني احنا مش فاهمين نادي الزمالك، احنا نفسنا نادي الزمالك يكبر وينهض ويقوم. قلنا مرارا وتكرارا يا جماعه قبل اي حد، احنا مش مع حد ضد حد، احنا عايزين نادي الزمالك يقوم، والاهلي يقوم، وكل فرقه تقوم، عشان الدنيا تبقى كويسه، وعلشان المنتخب يبقى قوي. ونفسنا نادي الزمالك ما يطلعش يعني ترتيب متاخر. يعني ادعوا لنا كده، وادعوا لنادي الزمالك، وادعوا المنتخب المصري، وادعوا للنادي الاهلي، وادعوا للبيراميدز، وادعوا ان الدنيا تمشي. اخر خبر من اتحاد الكوره بيقول لك ان في ماتش منتخب مصر وتونس، اثيوبيا وتونس، 30,000 مشجع، يعني هيتم السماح ل 30,000 مشجع بحضور مباراه اثيوبيا وحضور مباراه تونس. فان شاء الله ده شيء كويس وشيء مبشر علشان الدوري، لان كان اداره النادي الاهلي عن طريق كابتن محمود الخطيب كان طلب ان الساعه الكامله للاستاد تتملي. ونتمنى ليه بقى؟ فريق زي بلديه المحله، فريق زي المصري، فريق لا المصري ما بيلعبش على ارضه، فريق زي الاتحاد السكندري، فريق زي الزمالك، فريق زي الاهلي، جماهيره تدخل تديله ضخ فلوس شويه من التذاكر، قيمه التذاكر. فنتمنى حضور الجماهير في الماتشات اللي جايه ان شاء الله. وفي نهايه الفيديو ما تنساش لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم.